السلام عليكم، تحية تربوية للجميع. اليوم إن شاء الله غادي نتعرفوا على بعض النصائح قبل اجتياز التقييمات المربين والمربيات. قبل ما نبداو ما تنساوش تشتركوا في القناة، ونبداو بأول نصيحة. أول نصيحة هي أنك تقول دعاء تيسير اللي هو ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ضروري هذا الدعاء حاول ديما تقول في جميع الامتحانات. وخاصكم تعرفوا واحد الحاجة، بأن هذا التقييم ليس إقصائي، وإنما باش يوقفوا على النقص اللي عند المربي أو المربية. لهذا سير مرتاح وثق في القدرات ديالك. نمر إلى أهم نصيحة، وهي أنك تشترك في القناة ديالنا، ومرحبا بك معنا. النصيحة الثانية هي قبل ما تدخل عارف أن المشرف ديالك ولا المشرفة غادي يكون معهم، غير المشرفين اللي كيدوزوا لك هذه المباراة. لهذا تسلم عليهم، تدخل بواحد الوجه اللي بشوش، تاخذ واحد النفس اللي عميق. كيفاش خاصك تحاول تاخذ واحد الشهيق واحد الزفير، باش كما كنقولوا كنحيدوا ديك الخلعه. راه ضروري كتكون شويه الخلعه، ولكن بهذه الطريقه كتحاول انك تحيد هذيك الخلعه اللي فيك. وبالنسبه للنصيحه المواليه، وهي انك تكون ضابط، بريزونتيف، وتقدم راسك بالعربيه بالفرنسيه وبالعربيه، تكون ضابطهم بشكل صحيح، وتكون ضابطهم مزيان، لان هي البدايه ديال التقييم ديالك، البدايه ديال هذيك مثلا 10 دقائق ولا هذه اللي غادي تكون واقف الامام ديالهم. بالنسبه للنصيحه المواليه، خاصك تكون عارف ان اللي غادي يدوزوا لكم التقييم ولا غادي يدوزوا لك التقييم هما فقط مشرفين. راك عارف العلاقه ديالك وديال المشرف بينك وبين المشرفين، تكون علاقه اللي زوينه وعلاقه احترام، شيء عادي، ما تخلع ما والو. وحتى دوك المشرفين وحتى هذوك المشرفين اللي كيدوزوا لك التقييم، حتى هما ان شاء الله كنظن في شهر 10 ولا مارس شهر 12 غادي حتى هما يدوزوا التقييم. خاصك تكون عارف ان التقييم غادي يمر على كل شيء، شيء عادي وما تستريس ما والو. نمر الى النصيحه المواليه، وهي هذه النصيحه اللي مهمه، كتاخذ فيها الوقت باش تجاوب. مثلا الى سولك مثلا ما هي ادوات المربي، ماشي غادي تبدا مذكره استعمال الزمن والى غير ذلك. غادي تقول ادوات المربي مثلا هما، كتاخذ واحد الوقيته باش يمكن ليك تجاوب. وهذا الشيء مكان، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتهلاو في راسكم.